عليكم، مرحبا بكم في هذه الحصه. اذا في هذه الحصه ان شاء الله غادي نشوفوا التتمه ديال الدرس ديالنا ديال لي ليميت الى كونتينيتي، وهذه لا ديرنيير بارتي بالنسبه للعلوم الفيزيائيه، بالنسبه للشعاب العلميه، العلوم التجريبيه ولي تكنيك. اما بالنسبه لسيونس مات مازال عندنا فقرات واحدين اخرين غنشوفوهم ان شاء الله. اذا اول حاجه هنا قلنا بويسونس راسيونيل ديال نومبر ريال بوزيتيف. شنو هي بويسونس راسيونيل ديال واحد نومبر ريال؟ دونك غير كتذكير كنا شفنا هاد الكتابه هذه بويسونس فاش تيكون اونتي، مثلا بحال 4 و 2، هذه هي 4 فوا 4 هي 16. من بعد انتقلنا شفنا هاد الكتابه هذه بحال مثلا 3 أس ناقص 2، هذا العدد اللي كيكون الأس هنا نيجاتيف، فاش يكون اونتي نيجاتيف يعني ابارتيان زد موان، هي 1 على 3 أس 2. هكا كنديرو فاش كنبغيو نحسبو شي حاجه اللي الأس ديالها نيجاتيف، شي عدد اللي الأس ديالو نيجاتيف. دونك هنا هي 1 sur 9. مانتنون غنشوفو حاجه اخرى، نزيدو نمددو هاد لا بويسونس. كنا خدامين فقط في زد، فهاد لا بويسونس هادي كنا فقط كنخدمو مع ا أس ام ان ابارتونون لزد، الاس فقط في زد. دابا غنزيدو نمددو هاد لا بويسونس، غنبقاوش فقط في زد، غنزيدو نمددو هاد لا بويسونس وغادي نخدمو في لونسومبل كي، يعني ا أس ار. شنو هي ا أس ار؟ بحال مثلا هاد الاعداد هادو 3 أس مثلا 2 على 5. شنو هو هاد العدد هذا؟ دابا غنشوفو لا ديفينيسيون ديالو. شنو هو هاد العدد اللي 3 أس 2 على 5؟ كيفاش كنديرو نحسبوه؟ اولا شنو هو بعدا؟ واخا ما نقدروش نحسبوه، شنو هو هذا العدد هذا؟ اذا هنا بوغ سولا دونك غادي ناخذ لا ديفينيسيون. غناخذ واحد اكس اللي هو ستريكتومون بوزيتيف، غناخذ واحد ان ابارتونون ان ايطوال و ان ابارتونون زد، يعني ان اونتي. هاد لونسومبل ان ايطوال هي من 1 2 3 حتى لانفيني، هادي ان ابارتونون زد يعني 0 1 2 3، والاعداد اللي نيجاتيف موان 1 موان 2 موان 3 ainsi de suite. دونك هنا لو نومبر، هاد لو نومبر هذا لو نومبر لا ديفينيسيون اللي غنقولو هنا، هاد لو نومبر racine d'ordre 1 ديال x à la puissance n, son écriture sera هاد لو نومبر هذا غادي تكتب على واحد الشكل اخر. son écriture sera de la façon suivante. Alors هاد لو نومبر هذا racine d'ordre 1 ديال x أس m غادي تكتب على واحد الشكل اخر sera de la façon suivante. غادي يكون هو هاد الكتابه هادي شنو غادي نديرو؟ غنرجعوها هي x أس m، وهنا غادي نقسمو على n. x أس m على n يعني مثلا racine d'ordre 3 ديال x au carré غادي نرجعوه هي x أس 2 على 3. هاد لوغ كنقسمو عليه، هاد x أس 2 كتبقى كنقسمو على 3. بحال مثلا غاسين دوغ 5 ديال x بحال قلتي أس 1 هنا، يعني نرجعوها هي x أس 1 على 5، حيت هنا الأس إلا ما قلناش بحال أس 1. يعني هاد الكتابة هادي الجديدة هي اللي تتسمى لا بويسونس. دونك هذا الأس هذا أولا هاد الكريتور هادي كتسمى la puissance d'un nombre réel positif. Donc le nombre là, son écriture sera de la façon suivante, c'est-à-dire c'est-à-dire racine donc 1 de x à la puissance m غادي يولي لينا هو x أس m على n. Et cette écriture est appelée, et cette écriture هاد الكتابة هادي écriture شنو غادي تسمى؟ عندها واحد السميه، فوالا لا ديفينيسيون. غادي نسميوها واحد السميه لا بويسونس. غادي تسمى لا بويسونس rationnelle. هذه كتسمى لا بويسونس راسيونيل la puissance rationnelle, ou la, pardon, 1 sur 1 et 1 sur n est appelé 1 sur n. هنا في هذه الحالة هذه 1 sur n هو اللي غادي يتسمى فقط
هذه الكريتور دونك تسمى على الفورم اكسبونونسيال على شكل اس، ولكن ما كيهمناش الكتابه شنو كتسمى، حنا كيهمنا الاس شنو كيتسمى. هي 1 sur 1 et 1 sur 1 est appelé la puissance rationnelle d'un nombre réel positif x, un nombre réel positif x. Strictement positif, on a strictement positif, donc un nombre réel x strictement positif. نقدر نحيد لو كا هنا ديال 0. هذه غير رومارك غاسين هذا إلا درت هنا 0 الوغ 0 أس أي عدد أي اخ عطينا هو 0، وبلا ما نزيد دي فوا كاع لو كا هذا ممكن ندخلو هنا. دونك فوالا لا بويسونس. ناخدو دي زيكزامبل باش ممكن نوضحو هادشي كثر. من واحد الجمله غادي نقولها كاع لي بروبريتي اللي شفناهم على لا بويسونس كيبقى عليهم كنديرو ليهم برولونجمون في هذه الحاله ديالنا هذه ديال لا بويسونس راسيونيل. يعني كاع داكشي اللي كنا كنعرفو على لا بويسونس قبل ديال القواعد ديال لا بويسونس كاع لي بروبريتي كيبقاو صالحين في هذه الحاله ديال هاد لا بويسونس راسيونيل. اذا رجعنا قلنا لا بويسونس راسيونيل ديال nombre réel بوزيتيف. maintenant ناخدو اكزومبل نشوفو هاد لي زيكزامبل فين ممكن يفيدونا. اكزومبل مثلا دابا ناخدو بعدا ليكزومبل الاول غاسين دوغ 3 ديال 4 لا بويسونس 5 هذا ايكال 4 لا بويسونس 5 sur 3، ولا غاسين ولا مثلا 2 لا بويسونس موان 1 sur 5 هذه هي غاسين ديال 2 لا بويسونس موان 1 غاسين دوغ 5 كنرجعنا مثلا 2 ولا 3 لا بويسونس 1 دومي هي غاسين دوغ 2 ديال 3 بويسونس 1 اللي هي غاسين ديال 3. دونك غاسين ديال 3 ممكن نرجعو على شكل أس واحد على جوج، يعني هذه بروبريتي نبقاو عاقلين عليها. غاسين دو إكس راه هي إكس أس واحد على جوج. أون جينيرال غاسين دوغ ان ديال إكس هي إكس أس واحد على ان. فوالا دونك مانتنون نشوفو واحد لي بروبريتي اللي عندنا حتى هما مهمين في هاد الدرس ديالنا، هما اللي غادي نختمو بيهم. هما لي بروبريتي اللي كنعرفوهم ديال الأس. سوا دابا ناخدو ار سوا ار ابارتونون كي كيما بغا يكون، سوا ار ابارتونون كي الوغ إلا درنا بحال هكا، إلا درنا سوا ار ابارتونون كي، إلا درنا ناخدو جوج ديال الأعداد ار و ار بريم و A ou B appartenant à plus. Alors, donc on a des propriétés هادو. Donc عندنا أول حاجة racine ou bien A أس R fois B أس R égale A fois B le tout la puissance R. هادشي ساهل، هادشي ممكن نديمونطريو عليه بطبيعة الحال. رجعو لنا غاسين إنيام إلا بغينا نديمونطريو على هادشي. مثلا غاسين ديال A la puissance R fois A la puissance R prime égale A la puissance R plus R prime. دونك كنديرو لا سوم، يعني القواعد ديال اللي كنا كنعرفوهم الأس كلهم كيبقاو صالحين. A la puissance R, le tout à la puissance R prime, il y a A la puissance R fois R prime. A la puissance R moins R égale 1 sur A à la puissance R. هنا بطبيعة الحال A différent de 0 كاع باش نتهناو نديرو R étoile باش نتهناو باش ميجيناش صفر في المقام. Donc voilà les propriétés. Alors هنا إلا رجعنا ناخدو لي زيكزامبل في هاد لي بروبريتي هادو. مثلا سامبليفي هادشي هذا، سامبليفي هادي لا كيسيون، هادي اكزومبل. سامبليفي هاد لا بويسونس هادي مثلا 3 لا بويسونس 1 sur 2 fois 6 à la puissance 5 sur 3 fois 8 à la puissance moins à la puissance 1 sur 5. هنا نصوم على 9 à la puissance 2 sur 3
fois, par exemple, 4 à la puissance 1 sur 2. Ou bien 4 à la puissance 2 sur 3. Donc, il a bien simplifié le nombre A. Je vais vous dire, il a bien simplifié, on va simplifier le maximum possible. Donc, on va dire que ونرجعو هادشي نفكو هادشي هذا نزيدو نفكوهم ونجيبو نديرو القواعد هادو اللي عندنا هادي بروبريتي دونك 3 puissance 1 demi fois 2 fois 3 puissance 5 sur 3 وهادي ممكن نزيد نفككها هي 2 puissance 3 le 2 puissance 1 sur 5 وهنا 3 au carré à la puissance 2 sur 3 fois 2 au carré à la puissance 2 sur 3. On a 2 sur 5 par exemple. Donc, je vais vous 3 à la puissance 1 demi fois 2 à la puissance 5 sur 3 fois 3 à la puissance 5 sur 3 fois 2 à la puissance 3 sur 5. حيت كيولي لنا الضرب ديال هادو الضرب ديالهم هي البروبريتي كيولي لنا الضرب ديالهم اذا هنا غتولي لنا 3 puissance 4 sur 3 حيت 2 fois 2 هي 4 sur 3 هادي بويسونس كيضربوا مع بعضياتهم هادي بروبريتي بطبيعه الحال كلنا سبق لينا شفناهم قبل اذا لي بروبريتي كاملين شفناهم دونك كنحاولوا نطبقوهم 2 à la puissance 2 à la puissance 2 sur 5 غتولي 4 sur 5 ودابا نديرو القاعده اللي كنا مولفين تنديرو نجيبو لي 3 مع بعضياتهم لي 2 مع بعضياتهم الوغ هنا لي 3 اللي فوق عندي 1 demi كنجمعها مع هذيك اللي فوق 2 كاينه هنا 3 هذه بلس 5 sur 3 واللي في المقام غادي نقصوها دونك موان 4 sur 3 فوا نفس الشيء بالنسبه ل 2 عندنا الفوق 5 sur 3 وهنا عندنا بلس 5 sur 3 وموان لتحت حيت عندنا هذا في المقام غادي نديرو موان 4 sur 5 كيفاش غادي نزيدو نسطو هنا 3 نجمعو هادشي دونك هنا هذا مقام واحد غيبقى لي 1 sur 3 بلس 1 sur 2 اللي هي 5 sur 6 1 sur 3 بلس 1 sur 2 هي 5 plus sur 6 donc fois 2 وهذه 5 هذه غتعطينا 10 sur 3 وغادي نضربو في 5 غتعطينا 50 على 15 ناقص هنا ضربنا في 3 دونك عطينا 50 ناقص 12 اللي هي 38 على 15 دونك هذا فوالا لا سامبليفيكاسيون ديال لو نومبر ا دونك هنا فقط خدمت معكم واحد شويه كيفاش كنديرو نحركو هاد لي بويسونس كيفاش كنديرو نخدمو بهم كنطبقو فقط هاد لي بروبريتي هادو غيكون نهار غيجيونا ساهلين علاش هاد لي بروبريتي غادي يجيونا ساهلين حيت سبق لينا مولفين كنخدمو بهم في سيغ زاد يعني ديك درنا غير برولونجمون تمديد داكشي اللي كنا عارفين في زاد ولينا كنخدمو به في هاد لي بويسونس هادو الوغ هاد لي بويسونس هادو كيتسموا لي بويسونس راسيونيل يعني شنو غدير انت في البال ديالك بان لي بويسونس ما بقاوش فقط ديك لي بويسونس اللي كنا كنعرفو قبل اللي لا بويسونس صا تكون ضروري ان اونتي غولاتيف مانتنون لا شنو لا ديفينيسيون ديال شنو هي لا بويسونس راسيونيل كيفاش كدير تحسب لا بويسونس راسيونيل او لا شنو هما لي بروبريتي اللي عندنا دونك لي بروبريتي اللي عندنا هو داكشي اللي عندنا قبل زاد Alors maintenant on a terminé la séance. Merci de votre attention. Allah marajji. Merci.